بعثة الجزائرية؟ ان شاء الله خدت سير البعثة الجزائرية، بستقبلهم هنا من المطار لغاية الإقامة في فندق الإقامة بتاعتهم. شعورك بقى أنت كمصري وموجود مع الفريق الجزائري وفي منافسة قوية بيننا على التأهل لنهائي كأس العالم؟ والله المنافسة القوية يعني أنا مكلف من اتحاد الكورة بمرافقة الفريق لغاية المباراة والمغادرة. أما أنا بالنسبة كأني مصري أتمنى طبعا الفريق. Un caillassage de leur bus a fait couler le sang de plusieurs joueurs algériens en guise de bienvenue. La presse égyptienne accuse les Algériens de manipulation, d'avoir monté ce faux traquenard de toutes pièces. On est en pleine science-fiction. Ce match devient une affaire d'État. Personne n'est dupe. On ne peut pas imaginer des joueurs qui s'apprêtent à jouer une compétition aux enjeux majeurs, s'autoflageller, se blesser. هو الشخصيه البارزه، هو وعلى فكره الاستاذ محمود الشامي قال لي انا شفتك دلوقتي وانا بقول له فوق في الفندق، قال لي انا شفتك انا شفته وهو بيضربك. قلت له تستشهد بمحمود الشامي في فتحات النيابه؟ قلت له ليه يا استاذ محمود انت شفته وهو بيضربني وشفته وهو بيشدني؟ طب ما اتكلم. قال لي انا تحت. قال الكلام ده فوق قدام الناس، قدام الشهود اللي معايا اللي هم شاهدين على الواقع. شاكوش الامان اللي كان معاك مين معايا ده متعلق اللي هو معاك في الاتوبيس يعني، مش معاك في جيبك؟